السلام عليكم اخواني متابعي قناة شروحات بالعربي. اليوم معنا غسالة سامسونج 2020. هي الغسالة بتتصل عن طريق البلوتوث بالموبايل، في إلى تطبيق بتتصل فيه رح نشرحه بالفيديو القادم ان شاء الله. اليوم رح نشرح عملية الفورمات او التيست مود. خلونا نباشر ان شاء الله رب العالمين. نعم اخواني، نضغط زر الباور هون راح تشتغل الغسالة اوتوماتيك. بننتظر عليها حتى تكمل اقلاعها. راح نضغط على زر الزمن 5 ثواني، يعني بتطول ايدها 5 ثواني. راح نضل ضاغطين ايدنا حتى يظهر الضوء على يسار الشاشة. هلا راح نضغط هذا الزر، بعده راح نغير بالبكرة، طلع لنا فاكتوري، نرجع نضغط اوكي، نغير بين كلمة كانسل واوكي تمام البكرة. راح نضغط اوكي، راح ننتظر حتى تطفى هي الشاشة، بعدين نعطي من زر الباور تشغيل. هلا بدنا ننتظر حتى تطفى الشاشة. هي طفت الشاشة، هلا بنضغط على زر الباور تشغيل، تشتغل هيك الشاشة. هون راح تختار اللغة وتضغط اوكي، هذا زر المنار تحت. راح تتبع جميع الخطوات اللي عم بكتبوها على الشاشة، لكن بدك تتأكد من توازن الغسالة والغسالة تكون فاضية، لأنه راح يمشي بجميع الخطوات، يعني راح ينفذ جميع الخطوات من سحب ماء ودوران يمين ويسار وتسخين. فأهم شيء مثل ما قلنا تكون يعني بالنسبة للغسالة ما بتحط فيها ألبسة، راح تكون فارغة. هلا هي الغسالة عنا فارغة، نحن راح نسكرها ونضغط، راح نضغط على زر ابدأ. حال ما ضغطنا زر ابدأ راح يسكر الباب. الآن خلص سحب ماء وبدنا يعني خلص سحب ماء، بده يبلش الدوران. هلا بتدور يمين ويسار، بعده راح يسخن ماء ويصير بعملية صرف الماء. ننتظر شوي. هون راح ننتظر حتى بكتبلنا انتهى، يعني هلا ننتظر شوي. كتب لنا انتهى من البرنامج. هلا راح يطفى الشاشة، نحن راح نعيد تشغيلها، بكتب لنا ويلكم، وبيكون انتهى عملية الفورمات والتست مود. نستنى شوي. الآن طفي الشاشة، راح نشغلها، نعطي أمر التشغيل ويلكم وانتهى، والسلام عليكم ورحمة الله.